بلاد شرموطة، انتو وسخين، انتو معرسين، انتو جودين، انتو بلد الرقاصات، انتو اللي بتبيعوا نسوانكم عشان ال5 جنيه، انتو اوسخ ما الله خلق. أنا بتمنى إنه يصفحوا لبنتي ويسامحوها. أنا بناشد الرئيس السيسي كمان إنه أنا بدي مقابلته. بنتي مريضة، مريضة نفسيا.